ستار هلا يا رب. عمو. هلا بيك، ايش رايده؟ عمو عبيلي. شو عبيلك عمو؟ عمو البارحة جبت عبيلي منه. عمو جبت. عمو انا اقول لك جبت، ما خليت موكب ما دورته. يا ستار يا جبت رب. عصير. اي. جبت كباب. اي. جبت كيكات. اي. ما خليت موكب ما لقفته. عمو شاده كاميرات علي انت شنو؟ عمو البارحة شفتك ترى. هو ثواب، اي غير ثواب احنا، هي هو مرة تجي بالعمر وثواب جبنا. خليلي منه. شات مشاركتني بي عمو شنو؟ عمو احنا مو جيران كم. شا وذا جرى عمو ثواب، هو ثواب غير اللي جبته. عمو تشا شنو انت مو حلال واحنا حرام؟ او غير انا جبتني لي غير ثواب. تبني لو ادعي عليك. شنو؟ تبني لو ادعي عليك. تدعين علي؟ اي. عمو حتى بدل لحقتيني، الله اكبر عمو. تبني ما ادعي عليك. الطين.